Alaikum. Voilà, je me présente Hakim Ibsaïn, je suis cadre formateur, c'est beaucoup plus sur les techniques de recherche d'emploi, sur l'entrepreneuriat, développement personnel et tout. أنا حبيت juste quelques conseils لخاوتنا اللي طالب العمل لا ملحوس على الخدمة. أنا juste الناس علاش باسكو لا ماجوريتي دي جون على بالك ربي يخرج من الخدمة اللي يخرج بليتو يجيب لو ديبلوم ديالو. Généralement, ils sont un peu désespérés, découragés. Là, il dit le diplôme, il peut être un peu motivé. Par la suite, il va faire la recherche, un peu de la recherche d'emploi. Et puis, il sera un peu démotivé parce que c'est des fois beaucoup plus à le massage de المعرفة le demander des expériences. Enfin, beaucoup. Les choses دزنا منهم. أنا cadre formateur, j'ai plus de 25 ans d'expérience. دزت من هذه الحالة يا خاوتي. صدق كي نهضر معكم جي جيست لو ميم روسونتي سي لو ميم روسونتي اللي راكم عايشينو انا عايشتو في التسعينات ضربت عامين صدقوني يا خوتي عامين بلا خدمه ولا ريشيرش سي ان بو ديفيسيل سي فري j'avais un problème d'expérience j'ai un problème تاع السيرفيس ناسيونال ما كاش كان يعاوني ما كاش لي جون كي يفيان اونيت انا ماذا بينا هاد لي فيديو سي كي فيان اونيت لي جماعه يا خو جبت لو ديبلوم ديالك داكور مبروك عليك لا ريشيرش دومبلوا سي تو ان باركور تاع فو فير توت ان ريشيرش لا ريشيرش دومبلوا سي با لو سي في سي با تحكم لو سي في تاعك تحكمو ديجا تروح لي سيبر كافي جو ديكونساي تروح سيبر كافي توجدو تبعتو سيبر كافي هذاك سيبر كافي تفوتو كوبي كولي تما انت انجينيور انفورماتيك ولا خو تكنيسيان ولا خو لي الكتريسيان ولا خو اجون بوليفالون ايزوم لو ميم سي في سي با نورمال سي ان سي في ستاندار يخرجوا لك كوبي كولي من الانترنت وعلاش ما تشوفي با طون بروبر سي في حكموا باش يحكموا الانسان يدفعوا لا سوسيتي يحكم 3 زونتربريز خو كان يحوس كان نهضروا معاه في لي زاتيلي يقول لك عندي 50 60 سي في وانا نبعثو ما كان والو ما رجعوا لي ما والو معرفه بصح جامي قصر لك يقول له كيفاش كنت تحوس هو يحكم يبعث سي في اوب سي بون ما كان والو قاعد في الدار او شياخ يرقد ينوض على 10 يحوس كش ما كان والو يروح بتيت ريشيرش وحبس يقعد كيما نقولوا حنا في زون دو كونفور هذه المشكل الكبيره هاد لا زون دو كونفور سي كوا لا زون دو كونفور يا خو خلص قرايتي راني نحوس راني في الحومه ندور كان خدمه ما كان يشوف معرفه منا ما كاش ما كنت في الدوسي والوقت تاعو يجوز يقول لك ما الناس ما تخرج من لا زون دو كونفور يروح يقول لك نخرج من لا زون راح يشغل لي زون دو ريسك هذه تقول احنا زون دو ريسك يا سي با اون زون دو ريسك سي كوا لا زون دو ريسك هو سي اون زون دو شالنج ان شالنج سي فا ياخذ سي كوا واحد يخرج باسكو كان ديفيرونس بين ان دوموندور دومبلوا ان شيرشور دومبلوا ان دوموندور دومبلوا سي بو يقعد هنا في لا زون دو كونفور ويطول فيها يقدر يضرب بليس دون اني بلا لا ريشيرش دومبلوا يبان واش يصرالو il va être un chômeur de longue durée. Je vous déconseille. Un chômeur de longue durée, oui, la notion du temps, la notion de l'expérience, la confiance en soi, تروح له بزاف ثقه في النفس ولي سيطيع ولي ياثر على نفسه ويتاثر على العائله تاعو تيبو توجو في الدار ما يخرج في تلفزيون او قهوه يحبط شغل سي لا روتين تاكلوا لا روتين سي با بون يا جماعه faut sortir de la zone de هذه قلت اسمها زون دو ريسك ما كيما تحب يعني حنا ناس سي شالنج زون دو شالنج هنا لي طري زامبورطون تخرج سي كوا واش ندير اللي نخرج واش راح ندير واش ندير كاين بوكو تشوز خويا كاين دوك يا بليزيور زوتي كاين الانترنت عندك الانترنت دوك باطل دير الانترنت تيشارجي اولي تروح تشوف لي فيلم عفايس روح شوف سيغ لي سيت دو ريشيرش دومبلوا كومون شيرشي ان امبلوا كيفاش كاين ميم لي شان تاع يوتيوب سيغ لي تكنيك دو ريشيرش دومبلوا سي طري زامبورطون دير ان بلانينغ دير ان بروغرام دو ريشيرش دومبلوا هذا البروغرام واش فيه باغ اكزومبل انا نعطيك باغ اكزومبل ندير بلانينغ شغل نفسك ديك شو راك تخدم واش راح تخدم سيتادير واش راح تخدم انا باغ اكزومبل ندير لك بريباري مون ان بون سي في جو دي با ان سي في ان بون سي في دو جو دو لو بريباري كاين بليزيور سيت دانترنت يعملوا لك يعلموا لك كيفاش دير ان بون سي في تعلمت لا ريشيرش دومبلوا كاين ميم لاجونس دومبلوا لاجونس ناسيونال دو لومبلوا كاين بزاف دوك في لي اجونس ام يديروا لي زاتيلي دو ريداكسيون سي في يعطوك كيما يا دي كونسي كي سون انت سبيسياليست في الدومين شخصي الناس شوف لو لونتوراج كيما فو ان بون سي في ديش سي في ستاندار نخدمو انت كي ريفليت طون بورتري نفسيتك انت لازم
يشكلك انت نفسيتك انت هو انت النفسي هو ماشي بورتري تجيب لي سي في تاع صاحبك بعد يعجبك باسكو تصاور ديزاين خدمو تقول له ندير لك كوبوكولي نحبك لا بروفيسيون نو سي با فري يغوفلوبيت لا كومبيتونس تاعك هذا باغ اكزومبل لا بريمير دي شوز. La deuxième des choses, je dirais par exemple préparer des listes des entreprises à contacter. Mais chez n'importe quelle entreprise, c'est le quantitatif. Voilà, le qualitatif. Les entreprises qui ont une relation en tant que vous êtes un agronome dans le secteur de l'agronomie, architecture, par exemple, vous êtes technicien par exemple, la comptabilité ou la حواس كل métier عنده قيمته تاعو ماشي واحد ingénieur ما vous êtes technicien حوس في الدومين تاعك حوس لا ريشيرش سي با كان بزاف لي زونتربريز كي فون لو تروح باغ اكزومبل تروح في الانترنت تسيب كاع لو كومباس وكاع تسيب بوكو بلوس لي زونتربريز ا كونتاكتي حوس با سيكتور جيريديك ولا سيكتور داكتيفيتي وبدا تحوس شويه شويه تو في تا بروغ هاك بعمرك هاك خدمت بون سي في خو نبدا ندير سي في نخدمو ندير ان تري بون سي في شباب عجبني ونخدم واحد باغ اكزومبل 2 3 سي في واحد افيك اون فوتو سون فوتو دي فاس لا فوتو لي ديسكريميناتيف ما نديرش لا فوتو ندير فوتو ندير باك لي كومبيت ما نحكيش على حياتي ندير نون برينون سي دات دو نيسونس با لا دات دو نيسونس نون برينون باغ اكزومبل لو نيميرو تليفون لادريس هذا ما كان واش يكون او البات موين لا بات كي سوا بروفيسيونيل لازم لا بات ميل كي سوا بروفيسيونيل نخدم ان بون سي في بداخل ما عنديش بوكو تشوز عندي بوك انا عندي تقول انا باغ اكزومبل انسان ما عندي حتى ديبلوم مي كي ما عندك ما عندي حتى ليكسبيريونس كيفاش ندير سي في ماشي اللي عنده باك ليكسبيريونس خدم سيغ لو سافوار اتر ديالك صادير لو سي في واش درت انت في لا فورماسيون لونتربريز اللي درت فيها ستاج كان لو تيب دو ستاج اللي درتو سي تري تري امبورطون لو ستاج اللي درت انت ايماجيني خدمت كاين ستاج كي كان الناس على بالك على لو ستاج تاعهم لو تام دو ريشيرش يديوهم الو فالوريزي هذاك لي ستاج براتيك اللي خدمت الطرافاي ديرو اما السي في تاعك سي في فيه ما تشارجاش من الفوق نون برينون كيما قلنا ما تقول سيليباتير ولا ماريان ما يهمش نيميرو تليفون يو دو كونتاكت بات ميل عندك بات لينك ولا حاجه شابه دير بات لينك بعد حبط دوزيام دير باغ اكزومبل لا ريداكسيون باغ اكزومبل دير لو تو سكي واش قريت ما تبداش من من البريمير وطلع دير لي ديرني دير تاع لونيفرسيتي لو ديبلوم ماستر دير لو بلو ريسون حط له واش فيه 2 3 لين لو تام دو ريشيرش اللي درتو ولا فالوريزي ومن تحت كان لو سونتر دانتيري لي لونغ واش تعلمت لي سون دانتيري بينيفولا فوزيت فيت لا جو بينيفولا خدم ديرو عمرو حطو داكور دير هذا خدمت ان بون سي في ديجا لا بروميير ايتاب سا برون دو طون يا خو فو بيان برون دو طون خذ وقتك وخدم بيان هاد الاشياء كي تخدموا بيان ديجا ما شاء الله كي خدمت ديجا سي في سي بورتري سي ان بون سي في كي الناس كي لي زومبلويا ايزون لانتيري كي تبعتو تيلي تبعتو في لي سيت ولا ايزون يشوفوا لو فون اي لا فون خدم لو فون اي لا فون داكور ما تشارجيه ما دير بيان كي خدم ديجا بون سي في وشوف عطيه للناس يقراوه اسكي با ديغور دوتوغراف وكاع باسكو تري تري امبورطون تقول جو ميتريز الفرونسي يقراه سي ب 50 واسمو بروبليم تاع الاورتوغراف وكاع يا سا با سونس يقول هذا يكذب بيا داكور بعد كان بريباري دي ليست دونتربريز روندر فيزيت aux agences de l'emploi participer au salon هادو سي تري امبورطون حنا قاعدين دوك خدمنا انا خدمنا في هذه ومن بعد par la suite on va parler dans les autres inchallah les autres vidéo نفهموكم beaucoup plus sur quoi un CV sur quoi un bon d'entretien c'est tout un parcours يا جماعه ديجا كان خرج من لا زون دو كونفور بديت تخدم بديت تحوس دير ان بلانيك دير بلانيك لعمرك خويا دير بلانيك في لا جورني هاد السمانه لا سيمين واش راح ندير ما فو با اتوند لو جور جي الناس دي فا طول دي فا واحد هو الرزق على الله ان شاء الله بربي ان شاء الله تنجح زعما كي دير ان بلانيك هذاك لو بلانيك فيه كاع واش راك صادر لا جورني واش ندير اليوم ديت un entretien d'être préparé de CV شوف le CV prends le temps قلت لك bien le forger خدموا bien عطيه الناس يقراوه يقول لك c'est un très bon CV الله يبارك ما شاء الله لو فون الناس ينصحوك اللي عندهم ليكسبيريونس في الدومين روح لي زاجونس دومبلوا قول واش رايكم في هذا وابدا كي تخدم لو CV prends le temps خدمتو bien fond et à fond بعد on aura inchallah séance on va parler beaucoup plus sur le CV la rédaction CV parce que الناس تحتاج بزاف الناس عباك عندهم خدمنا معاهم عندهم
صدقوني عندهم 40 20 ans d'expérience هكذا يدخلوا جيست ils ont participé à des ateliers ils présentent لك un CV là c'est un CV standard. Tu dis qu'il fait un CV standard. Il n'y a pas qu'à plusieurs types de CV. Qu'un CV t'as un débutant, qu'un CV t'as un emploi, t'as des compétences. كاين بزاف امور. انت ديجا خرجت بديت تبدا قعدت في القوقعه هكذا تخدم. ديت ان CV بعد لوغا دوك بعد كيما بريبار ان انتروتيان كيما repérer les entreprises que شوف on va travailler ان شاء الله بشويه وان شاء الله ربي يوفق ان شاء الله. ما تنساوش لايكونا برك في لاشين تاعنا جيست عاونونا حنا نعاونوكم حنا سيتي شان بوكو بلوس داد او دوموندور دومبلوا باسكو شفنا الناس بزاف تعاني ان شاء الله فيها خير وفيها صدى ايجابي وبالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم.